السلام عليكم الخوت كي دايرين بخير لاباس عليكم. المهم الخوت الكانتي ديالنا الراون ماكوتشي تيران ديال بروفانس. كما كنشوفوا دابا كورس السانكيام كورس في الراون ماكوتشي رينيو 4 سانكيام كورس. كورس او هذا هو المعطيات ديال لا كورس او صابل كورد اغوش 18 عود، فيها الريكيل، فيها 7 ديال الخيول في الدوزيام بوطو والبروميير بوطو. كاينين الخوت في البروميير بوطو من 1 حتى ل 11. لي فافوري ديال لي جيني كورس كاين رقم 16 كيتون دي لي بان، ورقم 14 جينيرال دو باري دي بالي، وكاين غانوفو. هنا كاين البياج 100%. 50 شونس كاين 18 جيجا دي بلان، وكاين 13 غرانيت دو جيرس، وكاين كارادور فيستل 15، وكاين غران فون روش. الخيول ديال دونيو على ما اظن، هاد الخيول تتكون ديال دونيو، كل الاسم ديالها تتسالي بروش، كتكون تابعه لدونيو. دابا شادات ساليو غادي يكون حاضر هاد السيس ان شاء الله في المساء. نتمنى التوفيق للجميع. غران فوندريش الخيول ديال دونيو 100%. هادي الا رجعنا للتيران ديال كان غادي ربما نلقاو دونيو، حيت جميع الخيول اللي سميتها روش كتكون تابعه لدونيو. لا هادي ديوهان سايلوت ربما لوريجين، ربما شي حاجه. المهم على كل حال كاين 18 و 13 و 15 و 6، كاين 17 في الاوتسايدر و 5 و 9 و 7 و 4 و 2 و ا و ديليسي 10 8 12 3. 10 8 12 3 غلامور دريم. هنا غادي نمشيو عند لي بلي رابيد سيغ لو باركور رقم 14 و 15 و 8 و 5 و 4 و 2. هادو هما لي بلي رابيد سيغ لو باركور، ولكن الكرونو ديالهم مزيان. باتر لو ريكور كاينه 3 16 غلامور دريم، العود لي ديليسي، وكاين شونجمون د لونترينور عند رقم 3. بالنسبه لباس لا كورس كانوا داروا الاوتوستار. كانوا مشاو في الاوتوستار، ما مشاوش في كورسه كبيره. هنا الراون ما كونشي 14 تروازيام و 18 ديسكاليفي. هادي في الكورس مطلوبه هاد لا كورس 14 18. بالنسبه للعود اللي ممكن يكون في البياج هو غانوفو رقم 11، عود دار دوزيام في التيغان. من بعد كان جاي تقريبا نافيام ديسكاليفي، نو بلاسين ديسكاليفي 5. عود اللي عنده نو بلاسي في 20,000 اورو، عنده نو بلاسي عنده دوزيام بلاس في كورس اف. انا في الاعتقاد ديالي ما غاديش يرجع هاد العود، لانه كان دخل ب65 وكان اللي ربح كانيو ب180. غانوفو هو اللي ممكن يدير، هو اللي يكون في البياج، هو رقم 11. اللي عنده ال11 غادي يلعبو. بالنسبه لي انا ال11 ما غاديش ناخذ ال11، غادي ناخذ 16 14. 16 14 وغادي ناخذ العود اللي مشى معاه 18 جيجا دي بلان. علاش هاد العود ديسكاليفا في تقريبا اوتسايدر، ديسكاليفا اوتسايدر، ودابا جاي فافوري كما غادي نشوفو ب64. كان في الرونداج كان مديفيري فقط غير رجل وحده جيجا دي بلان. دابا مديفيري 4 بي. برونو ماغيي هو لونترينور، ادريان ايرنو هو جوكر. يعني 11 و 18 راه واحد سيباستيان ايرنو، واحد بالنسبه للخوت الخيول اللي غادي ناخذها في البروميير بوطو غادي نركز عليها في الاوتسايدر الاخوان. غادي ناخذ الرقم 4 والرقم 2 اوتسايدرات. هاد الخيول غادي يمشيو، 4 غادي ب40 و2 غادي ب50 بروميير بوطو. وغادي ناخذ 6، ناخذ
بين قوسين ناف سوريز غادي ب17. تيبقى داك الواحد الخوت فرانك اوفري. فيت اتونسيون الخيول اللي عندها الديفيرات. غادي ناخدو الواحد والجوج والربعة والستة والسبعة والتسعود. 6 ديال الخيول في الاوتسايدر، 6 ديال الخيول في البروميير بوطو في الاوتسايدر. في الدوزيام بوطو غادي ناخدو 14 و 16 و 17 و 18. تقريبا كاينه واحد 10 ديال الخيول، ولكن غادي نقادها. غادي نحاول ناخدو كيفاش ناخدو لا باز. 14 غادي نرجعو للكورسا ونحاولو نديطايوها بشويه بشويه، لان الا لقينا لا باز ما فيها باس. لا باز الخوت غادي ناخدو رقم 6. غادي ندخلوه في لا باز على ود البروميير بوطو رقم 6. وغادي ناخدو داميان بون رقم 14. وغادي نزيدو رقم 16. هذا هو لا باز، يعني 6 14 6. هذه هي لا باز. باش غادي نلعبوا الاخوان، غادي نلعبوا بالان وبالدو وبالكاط وبالسيس عندنا في لاباز، وبالسبعة وبالتسعود. اللي عنده الامكانيات راه غادي يزيد 17 18. هنا غادا تكون تاع الله في لاريفي. الا جات 14 6 كقاعده اللي جا معاه راه ديالكم. الا جا الان غادي ب19 حاليا، غادي يطلع في الكوت. الجوج غادي ب36 غيفوت ل70 او ل80. الكات غادي ب40 كذلك غادي يطلع. بالنسبه للسيس غادي ب13 غادي يمشي قريب. 7 غادي ب14 غادي يمشي قريب. 9 غادي ب17. هادشي اخوتي اللي كاين. تحياتي لكم ومع السلامه.